السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. أهلا بيكم في وصفتنا النهاردة. وصفة جديدة من مطبخ سهلة. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض الكفتة اللي انتوا شايفينها دي. كفتة المطاعم اللي انتي بتشميها وانتي ماشية كده في الشارع، وطرية وجوسي معانا. بتلاقيها كده بتتعمل في المصمت اللي بيعمل السمين. ريحتها حلوة قوي، وطعمها كمان خطير، هيعجبكم. حلوة قوي في السندوتشات. يلا بينا بقى نشوف الطريقة وعلى بركة الله. هنبدأ بقى هنا بسم الله. أنا معايا هنا نص كيلو لحمة مفرومة ناعم قوي، و زي ما انت شايفاها كده. عايزة تعمليها في الكبة أو تخلي الجزار يفرمها لك كده على مرتين، عشان أنا محتاجاها ناعمة خالص. وده رغيف عيش شامي. هتبوشيه كده في شوية مية، وبعدين تعصريه كويس من المية ونحطه كده على اللحمة. ده هيخليها تمسك كده ما تفكش معايا وتبقى مسمغة معايا وحلوة قوي. هنبدأ بقى نحط البهارات عليها. بهارات ملح وفلفل أسمر، ومعلقة صغيرة توم باودر، ومعلقة صغيرة بصل باودر. وهتحطي معلقة صغيرة بهارات لحمة. لو مفيش بهارات ممكن تحطي بهارات مرق الدجاج، يعني اللي هي الفورية دي. ممكن تحطي واحدة منها على اللحم. وهنحط على طرف المعلقة الصغيرة كده شوية كربوناتو، عشان هتخلي اللحمة معايا هشة ومش مكتومة. ومعلقتين كمان كاتشب بتديها طعم حلو قوي. هحط كمان رشة من السكر، وهعجن بقى كله مع بعضه كده. هعجنها لغاية ما المكونات كلها تندمج مع بعض، وكله ياخد من طعم بعض كده كويس. لو عندك كبة حطي كل الحاجات دي في الكبة واضربيها كده ضربتين. لو ما عندكيش كبة اعمليها بايدك كده، مفيش مشكلة. نعمل بايدينا كده احسن. بعد كده خلاص كده العجينة اتكونت معانا اهي كلها، ومفيش حاجة باينة فيها. وطبعا الرغيف ده مش هيبان خالص، ولا هيبان في طعمه ولا حاجة، بس هو هيخلي الكفتة متماسكة معايا ومش هتفك منك وانتي بتقليها. بعد كده هجيب معايا طبق كده فيه شوية زيت او شوية مية، وهناخد منه كده نبل ايدينا وناخد بقى نكور كده زي ما انت شايفة. هنعمل كور صغيرة كده. حاولي بقى كله يبقى مقاس واحد كده او حجم واحد. نبل ايدينا كده بالمية او بالزيت ونعجنها كده شوية، وبعد كده نكورها وهنرصها بقى كده ونخلص بقى الكمية كلها بتاعتنا. كده خلاص انا خلصت الكمية كلها اهي. هنبدأ بقى هناخد طاسة على النار، وهنزل بقى بشوية زيت. ودي بقى سر من اسرار الكفتة وريحتها الجميلة اللي بتشموها كده. اللي هي الضاني، انا خليت حتة كده منها، قطعتها كده مكعبات صغيرة، وهنزل بقى بيها على الزيت. دي بقى اللي هتديها ريحة حلوة قوي، وطعم كمان، بتفرق في الطعم وفي الريحة. هسيبها كده بقى على النار لغاية ما تسيح شوية وتنزل الطعم بتاعها. بعد كده هنزل بقى بالكفتة، هرصها بقى كده جنب بعضيها. لو عندك لو انت عاملة كمية اكبر من دي والطاسة مش هتاخد، يبقى تعمليها على مرتين.
عشان تستوي كويس معاكي وما تبقاش كلها على بعضيها كده، تبقى جزء ني وجزء مستوي. فهي كده كل واحدة لوحدها كده جنب بعضيها عشان تستوي كلها في نفس الوقت وكلها تاخد سوا واحد. فهبدأ بقى اقلبها كده، كل ما تاخد لون اقلبها وخلاص. لو انتوا مش حابين اللي هي دي، هطلع بقى البواقي بتاعتها كده. خلاص بقى تقلبي بقى واحدة واحدة كده على الناحية التانية. لغاية ما الكفتة تاخد نفس اللون كده زي ما انتوا شايفين، بقت كلها زي بعضيها واخدة نفس السوا ونفس اللون. خلاص كده هي دخلت في السوا. هديها رشة ملح ورشة فلفل اسمر، وهحط سنة كمون كده واقلبها. هضيف لها هنا ربع كوباية مية وهسيبها تستوي بقى عشان تكمل سواها، وهغطيها بقى كده شوية. ويستحسن ان المية تكون مية سخنة او مغلية. تهضيفي ربع كوباية وهغطيها بقى كده واسيبها بقى عشان تستوي بالبخار. خلاص كده استوت معايا. هضيف لها بقى شوية بقدونس كده او كزبرة خضراء، بتديها طعم حلو قوي برضو وريحة. وهقلبها كده. بصوا بقى عملت معايا الصوص اللي انتوا شايفينه ده كده بيبقى طعمه حلو قوي. بيتحط مع الكفتة كده مع في السندوتشات. وهي كده خلاص هنقدمها. ممكن تقدميها مع طبق مكرونة او مع بطاطس محمرة، وممكن تعمليها سندوتشات. هي تعتبر وجبة سهلة قوي، من وجبات ما تنفع في الرحلات. لو انت رايحة رحلة هتجهزيها كده وتعمليها في السندوتشات، تبقى حلوة قوي. وكنت عملت لكم برضو قبل كده في القناة كفتة الحاتي، عملتها في فرن البوتاجاز زي الجاهزة بالظبط، كأنك عاملاها بره وواخدة ريحة الفحم، وجميلة جدا برضو. هتعجبكم ان شاء الله. هسيب لكم الرابط بتاعها في صندوق الوصف، وان شاء الله تجربوها وتقولوا لي رأيكم فيها ايه. ولو الفيديو ده عجبكم ياريت تعملوا لايك على الفيديو فضلا وليس امرا. ولو اول مرة تشوفوا قناتي ياريت تشتركوا وتفعلوا زر الجرس، شرفني جدا وجودكم معايا. كنت معاكم ام مروان، ودي قناتي مطبخ سهلة. انتظروني بقى في فيديو جديد ووصفة جديدة من وصفات مطبخ سهلة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.